كنا بكري كي تنقص الحوت شوية نزردو، نديرو الزرده، لقص عليه الكسكسي في البلاصة، الجامع، ال port، نهبطوا كل واحد يهبط قصعه كسكسي. جخار احسن بن محمد رئيس سابق. بديتها انا صغير من القراية للبحر، جوايه الستينات، 63، بحري. من بعد طلعنا بالدرجة حتى وصلت رايس. بديت مع الاولى، بديت مع الحياينه مع la famille حيون، ومن بعد كي جابوا هادو les papas moules عرضونا للدولة، عرضتنا قالت اللي يسحق يشري البابر نبيع له، يجي ماركينا عطاونا. من بعد عيطوا لنا طلعنا للجزائر. هو اللي فرقهم الاول، الرايس الاول كيما نقولوا ال ministre الاول بن فريحه، وزير بن فريحه في وقت بن فريحه في 81. من باعنا جبناهم ولينا نخدموا، خدمنا. من بعد بابا مولا هادي اللي جابوهم من الطليان، شراوهم من الطليان، عيطوا لهم les papas moulins، وهما فلايق هكا، فلايق نتاع 12 متر 11 متر. جبناهم بعد درناهم رينات نخدموا les sardines بيهم، سردينة. نروحوا للجيجل، العنابة، سكيكدا، ورحنا حتى للجزائر بجاية، ما خلينا حتى port. حنا كنا البكري نمشيو نسمعوا الحوت كاين نروحوا، سردينة، بليتون، بونيط، ساورال، بشليمون، نحكموا هادو نعيطوا لهم رينات هادو الشباكات هادو عيطوا la senne. هادو كل ال matériel اللي كنا نستعملوه. خديم فهو sardinier من بكري. كنا بكري ب les lamparts، باللامبارات، les lamparts هادو الكبار، الرياس الكبار خلاص. عندك كيما الحياينه، بو عبد الله هادو براكن، بايوط، رشيد بن الزيغود، هادو les anciens القدم. هادو قدم يعني من بكري، قدم هادو بكري. الحوت متوفرة puisque كانت la pollution، هذا لا الخماج في البحر ما كاش، هاد les vidanges هادو اللي يطيشوا الزيت في البحر ما كاش، هادو اللي كيما نقولوا البلاستيك هذا في البحر ما كاش، ما يطيشوش الخماج الكل ما يطيشوش. هادو اللي كيما نقولوا les usines تاع الجافال ونتاع l'Omo ودنيا منا ما يطيشوش البحر، ممنوع. هذا الكل يقتل الحوت، العظام، وكي يموت العظام الحوت ما كاش. هذه هي من هذه. وزيد لا بغى حنايا العباد شوية كفريات على ربي، انت خارج البحر وتكفر على ربي، وهواش من ربي ما يرزقكش. تهبط عليه جامع قد الدنيا وتكفر على ربي وتقول يا ربي ينوب، ما ينوب. يهبط على الجامع الكبير ويكفر على ربي قدام الجامع ويقول انا نجيب الحوت، ربي ما يرزقش. والصداقة ما عادت ما كاش، نقصت، ما يصدقوش، لا بغى يجيب الحوت ما يصدقش. الصداقة تدخل في c'est pour ça الحوت. كنا بكري كي تنقص الحوت شوية نزردو، نديرو الزردة، لقص عليه الكسكسي في البلاصة، الجامع، ال port، نهبطوا كل واحد يهبط قصعة كسكسي. خارج البحر يا ربي العمال عليك، يا فتاح يا رزاق. هذه الاولى. العصر نهبطوا نحطوا هكا الشباكات في البابر، والعشيه العيشة تلقانا خارجه، الكل تلقاها خارجه. في الليل نخرجوا، كي يغنس الحال نخرجوا حتى للصباح. عندك رمضان des fois نفطروا في الديار، des fois والله لا نفطروا في البحر. في البابور تهبط من الدار الماكلة، ما طيب والو في البابور. والو، نجيب من الدار كلش. زهرك des fois طيح في حوت وسقتي توخر، تحكمنا 400 500 casier باش تعمرها تتوخر. Des fois حصلت لك الشبكة في البحر تتوخر، حكمتك mauvais temps تتوخر. البحر اللي تخوفك ال mauvais temps صاحبي تخوفك. نهار رحنا نجيبو les papas moulins، هو في قلب ال port الحق في قلب الجزائر، ما يلا ما حبوش يطلقونا، قالوا لنا ما تروحوش، مديكلارية tempête كبيرة. احنا ما على بالناش، احنا فكني نشعف 14 يوم وحنا نستناو باش يعطيونا البابور، اليوم غدوه، اليوم غدوه، اليوم غدوه، طربنا 14 يوم صافي. عيينا، هاتي مدونا هما مدونا البابور وحنا هربنا، ما خفناش. كي عدنا لحقتنا في بجايه، في بجاية بدات ال mauvais temps، حصلنا لين تروح من بعد، ما عندك لين تروح، ميت ميت. كملنا كملنا، ربي استرنا، دخلنا الجيجل. جيجل على بالك la marée الدنيا الكل هبطت، شو اللي بوشونا فوق الماء. بوشونا ماشي بابور ولا في نقول لك بابور نتاع l'ancre ما يغوفرنيش، هابط للجبل وحده. هذيك mauvais temps ما عندهاش بك jamais. كي ديمارينا فدخلنا les ports هذيك وكل شيء، بصح تقعد كيما نقولوا démarrer تيجي direct، ما كاينش ال mauvais temps، عندك 3 ايام. المهنة هذه كي بديتها منا m'assurer ب l'assurance 30، 30 سنه، و les sans assurance وحده قريبه 15 سنة sans assurance او اكثر. انا طلت على بالك من اللي انا صغير 12 سنة ولا 13 سنة في البحر، من القرايه للبحر. Non، ال moral تما البكري كانت الميزيريا، بالسيف عليك تخدم، تلهط على الخدمه، والخدمة هنا في الغل ما كاش، كاين غير البحر، بالسيف عليك تهبط للبحر محتمه. تهبطنا ذاك هو نخسلوا الفلايق يعطيونا المصروف، تغسل الفلايق يعطيوك البويه باش تبيعوا ويعطيك البويه باش ديها للدار. المهم تعرف تجيب la journée. هذه على ماش خدمنا في البحر. ال métier هذا يعني الشغل حبيناه على ما باللي لقيتي خدمة بطلت القرايه. تبعني الشايب خففت على البالكو، وليت من بعد كي لقاني هكاك من بعد لا غالب ما قاني نخدم، من بعد تضرب عليا النح وليت نخدم غير هادي. وفي بكري من تخدم كاين غير l'usine نتاع البيبا ونتاع، ما كانش هنايا الخدمه، كاين l'usine ديال الخشن l'HPK هادي. البحر اللي تخدم n'importe lequel يخدم تما، ما ماشي métier ها هو داك تقرا عليه ولا حاجه، هذاك حتى تولي رايس بالسيف عليك تقرا على ال capacitaire. البحرية اللي قاويين تاع بني سعيد هما كانوا محسوب لي كبر البحر، puisque كانوا نتاع البراكن هادو كانوا عندهم البابر هنايا تما، يهبطوا لعندهم يخدموا معاهم يخدموهم. هو الندمة ما تندمش، خدمتيها عشقتي فيها حبيتيها ما عندك ما تندم. كان هو دوك خرجنا la retraite، هذا كان هو حصلنا شهرية احنا ونا عايشين وهذا هو. انا خدمتي بحار، هذا عمي حسن رايس قديم، خدمت معاه انا صغير في 86 و 87 حتى التسعينات. كان رايس نتاعي في البابور تاعو من قبل، خدمنا مع بعضنا، علمنا البحر علمنا. انا كنت lampiste، كنت نخدم اللامبة، ولينا الشرف اللي تربينا وعرفنا ال métier مع رياس كيما هذولا، رياس كبار تاع بكري، والحمد لله البركة ما زالت. عمي حسن اللي علمنا البحر وهنا، وانا ودركا وليت انا التجربة نتاعي اللي معاه هو، وليت انا تاني رايس، وليت عندي بابور كيما هو. هو خرج la retraite. دينا ال métier من عند الناس هذولا الكبار، les anciens marins، بحارة هذولا تاع les anciens اللي بكري، وما علمونا ال métier، علمونا الخدمة وعلمونا ال métier والحمد لله. لازم تحترم بالسيف بالسيف، احترام. احنا بكري تحترم الرايس تاعك، ماشي شغل تخافوا، تحترموا. كاين قدر، كاين قدر، تسمى الرايس تاعك كي يقول كلمة تمشي علينا الكل، parce que البابور يسوقو رايس واحد، هو اللي تمشي كلمته. رايس واحد، كيما يقول الرايس هذيك هي الكلمة. شحال من عام ما خرجتش للبحر؟ اللي خرج la retraite، من la retraite ما خرج 20 ans. واحد 20 سنة. واحد 20 سنة. درك عمي حسن، انت يا سبقتينا للبحر وتعلمنا معاك البحر وسبقتينا للتقاعد، وحنا كعلمتينا البحر ولينا رياس كيما نتايا، ودرك احنا داخلين للتقاعد. احنا كيف راك تعيش؟ تعيش في التقاعد حاجة واحدة، احكم سابعك الجويمع جماعة الدويرة. الدويرة. واحكم فمك. فمك. لسانك، احكم لسانك، هذه هي. قال لك خدم يا كبري القبري وخدم يا صغري الكبري. الكبري. هذه الله هي. يبارك. لازمك الانسان كي يخرج la retraite يعرف كيف يمشي. الدنيا هذه ما دايماش، هاو معاك غدوه ما كاش. عندك. الانسان يعطي حق ربه. سبحانه. هذه هي. عندي واحد صاحبي اللي انا نمشي معاه، فتحي غميرد هذا، أنا نروحوا نصليو في بوغارون، في قنواع، في الزيتونة، في تمانار. نوجدوا. المهم الجوامع الكل، تمالوس، الجوامع الكل هطناهم. نوجدوا له التحية من المنبر هذا. هذا هو الانسان. درك كي بنادم يخدم خدمته يخدمها réglementaire في القمه. البحر يعطيه حقه، ما ديلوش حقه. هذه هي. البحري يعطيه حقه، هذه هي. هي حبيت نحكي شوية على الجردة، كما نقولوا تربيت فيها وسكنت في التم، وعندنا هذه القصيعة مشهورة، وشغل كيما نقولوا ما نرساوش فيها، واحد ما بنى، واحد ما دار، بقات هكاك abandonnée الجردة. واش بيك، القصيعة هذه يكون كيما نقولوا des campings و des hôtels، des restaurants، دنيا. صح عيدكم البحرية والرياص والمدينة والناس كامل.